هادشي اللي دار مزيان، mais en fin de compte، بحال اللي قلتي وبحال اللي قال لك فؤاد، خسروا، ils ont perdu. Mais bon، انا يخسروا بواحد، انا عجبوني بعدا، نقول لكم la vérité، زعما هاد الوداد ديال بورتو عجبني الوداد ديال بورتو خير من الوداد ديال سيفي. كاين تحسن. اه. كاين تحسن. تحسن. انا نفضل، مازال تنقولها، مازال نفضل امرابط à ce niveau-là. احسن يردوا 10، يديروا 10. الا بغى يلعبوا خصو يردوا 10. L'expérience، ديك الشيء راه يمكن له يعطي الكواري ويلعب الدراري اللي معاه، يلعب هذيك الفرق، يلعب الفرقه. انا تنقولها له. Par contre، ملي تلعب بحال بورتو وديك الشيء، زعم انا بغيتهم يزعموا un peu plus que ça، بغيتهم يلعبوا ماشي ديك bloc médian، تخربيق اللور، ديك انا هادشي تيصدع لي راسي. لا، ولكن ملي دابا منطقيا لعب الكره. لا، ce qui est logique منطقيا، انا فرقه لاعب مع فرقه واحدة اخرى، هذيك الفرقة قوى مني تكتيكيا، قوى مني techniquement، قوى مني باش ما بغيت. Logiquement غادي نحاول انني ما encaisser ش بزاف ونحاول نغفلهم كما درنا في قطر اصاحبي. قطر لعبنا بنفس الطريقه. علاش قطر وليد قلنا لي برافو، ومني امين بن هاشم بغى يلعب بنفس الطريقة ما قلناش لي برافو؟ شوف شوف، لا، وانا نقول لك علاش. غير هو l'avantage اللي عند l'équipe nationale، اللعابه اللي عندنا techniquement احسن اللعابه ديال الوداد. مني هادي يمشي يلعب la Coupe du Monde، متفق معاه يلعب هكا. Mais même match amical face à بورتو et Séville. لا، ما لعبش. كيفاش لعب à domicile قدام terrain عامر، عندي 50,000 ومشي يخسر بخمسة هنا ولا اربعه؟ شكون اللي قال لك يخسر؟ باش هادشي ما تعريتيش وخسرتي. لا، شكون اللي قال لك يخسر؟ ما تعريتيش وخسرتي. شكون اللي قال لك يخسر؟ الله يهديك اصاحبي، راك بان ال niveau اصاحبي. انا ما اشوف، انا نقول شي حاجه، انا ما نخسرش وقيله. انا كنت، شوف، كنت طلعهم، شوف، كنت طلعهم يلعبوا قدام la ligne médiane وقيله، وندير tout ce qu'il faut، نخدم tout ce qu'il faut avec des joueurs rapides اللي يمشيو يقبطوا لي les joueurs. انا كل حاجة وعندها الخدمة نتاعها. باش تثبت انت الفرقة نتاعك حتى لتحت وتبقى تسنى هذه تخرج كاع 0-0، درتي شي حاجة مزيانه 0-0، parce que وعاد عجبوني، ها نقول لك عجبوني parce que تبعوا النصائح ديال المدرب نتاعهم، بقاو متبعين ديك الشيء à la lettre، هذاك الشيء اللي قال. تنظن انا personnellement بان لي واحد التحسن par rapport premier match. لا، كاين. Face à بورتو، ça va. كاين. شي حاجه. كاين، لا كاين. حاجة كتخدم، نتمنى نشوفوها. Défensivement خدموا مزيان. كيفاش كتشوف في امريكا؟ لا، ما نشوف شيء. لا، انا ما كنشوفش. لا، ما نشوفش. شنو كتشوف؟ لا، ما نشوف شيء. شوف، c'est 2 مليون. عشان الدراري. خويا فؤاد، 2 millions d'euros la victoire. يوفنتوس اصاحبي. 2 millions d'euros la victoire، هذه شنو هي؟ 2 millions d'euros. تحسب مانشستر سيتي غادي يجيو يتفلاو وجوفنتوس يجيو يتفلاو؟ صح، ما غيتفلا. انا نتمنى الوداد تربح حتى هي 2 millions chaque fois، تغفلهم شي غفلة هكا وطان طان يماركيو ويربحوا. انا هذا هو الفرح الكبير اللي يكون عندي. Qualité صاحبي في التسعود، خاص qualité، اسمح لي. شوف بعدا، انا تنقول حتى انا هاد les joueurs ديال الوداد، انا نقول franchement، من هنا للفوق، ساعة هاد المكانة ديال contrôle passe، ساعة هاد المكانة كل نهار، كل نهار نديرها له. Attaquants، trois attaquants calibre، trois attaquants calibre. شي واحد. شوف باريس سان جيرمان. قتال، شي واحد كيعرف الشبكه. اسمعني. حيت contre الفراقي شتا في بورتو سيفي راه ما جاوكش بزاف ديال les occasions. لا. ما جاوش بزاف، et c'est normal، logique ما يجوش les occasions، غتجيك وحده جوج، خصك تبقى في الشبكة سالينا. Donc شي واحد قدام poteau. شوف شحال مازال la Coupe du Monde؟ شي 15 يوم ياك؟ لا، غادي يلعبوا هما le 20، le 16. ما بقى والو. غادي يلعبوا le 16. ها الا لعبوا le 16، اليوم le 2، عندهم 14 يوم ديال contrôle passe. Le 18، le 18. Le 18، contrôle passe، contrôle passe، contrôle passe. زعما ملي تنقول هادشي الناس يضحكوا، ما فيهش الضحك. شوف، ما علينا. بغيتي تهجم خاص تعطي la passe مزيان، بغيتي تجيك شي كره صعيبه، راه جاتهم كره صعيبه. راه شتي بعد النوبة راه غير يا حفيظ يا ستار. على العموم، الوداد دخلوا stage de préparation في le centre sportif محمد 6. كاين un troisième match amical وقع مع المنتخب الوطني مواليد 2000 فما فوق وقع، je pense، تاكد من المعلومه. المهم، je vais laisser au conditionnel، mais كاين اخبار انهم يلعبوا match amical مع l'équipe nationale pour se préparer la Coupe du Monde قبل ما يمشيو ان شاء الله للولايات المتحدة الامريكيه، le 18، premier match face à Thank you.